بونجور، ازيكم يا جماعة؟ اخباركم ايه؟ بنتكلم النهاردة عن الكور بتاعي او الكتاب المباع اللي فيه اسئلة كل امتحانات السنين السابقة بتاعت التس اف والتو اف، الناس اللي عاملة هجرة لكندا والكيبك. طبعا احنا كلنا عارفين ان التس اف والتو اف ده امتحانات اجبارية لازم تدخل، وكندا ما بتقبلش الورق من غير الامتحانات ديت حتى لو كانت نقطك جايبة. ليه؟ لأن بعد الثورات في العالم العربي الأعداد زادت جدا، فهم حطوا شروط اللغة، شروط ان انت تخش الامتحانات ديت علشان يقللوا الناس اللي بتقدم. طيب، الطلبة 3 أنواع. في طالب بيبقى مبتدئ تماما، مدرسة فرنساوي خالص، ده له كورس متخصص حوالي 60 محاضرة بنأسسه من أول النطق، وده كور بنمشيه في سكة التس اف والتو اف. في طالب تاني بيبقى مستوى متوسط، يعني خد مثلا شوية كورسات، ده برضو ليه كوخ، بس بنعمل له برضو امتحان تحديد المستوى عشان بنحدد الحاجات اللي هو محتاجها بالظبط. يعني انا مش بدي لاي حد كده عدد حصص عشوائي، لا، بناء على مستواه. وفي الطالب بيبقى مستوى كويس جدا في الفرنسي، بيبقى خريج فرنش سكول، ده برضو بنعمل له امتحان تحديد المستوى، بس ده بياخد حصص بسيطة، يعني من محاضرتين لأربعة، البليد قوي بالكتير قوي ممكن ياخد 16 محاضرة. وفي بقى مستوى كويس بس عايز يعرف تكنيك الامتحان، ده ممكن ماكسيمم محاضرتين. طيب، هوريكم الكتاب دلوقتي، ده فيه كل اسئله الامتحانات من الA1 لحد الC2، مجاوبه بالتكنيك. طيب، طالب يجي يقول لي طب انا مستوايا ما بعرفش فرنسي، اذاكر ازاي والمحاضرات عباره عن ايه؟ طيب، هنبدا مثلا نشوف حاجه زي كده. يقول لك ايه؟ parlez de votre congé، اوصف الاجازه، العطله بتاعتك. parlez pas à parler de votre congé، اتكلم عن الويك اند بتاعك. mon jour يعني my day de congé، يوم الاجازه بتاعي. c'est le vendredi، c'est يعني this is le vendredi، دي اي تنطق اي كسر vendredi. le matin الصبح، ال تنطق le matin، نفصصها اما تنطق ما، ت اي ان في نهاية كلمة تنطق ان. le matin. je prends يعني بتناول، طبعا هنا الدي والاس مش هتنطق، والاو ان بتنطق زي ما انا قلت. je prends mon petit déjeuner، باخد الفطار بتاعي. my breakfast، petit déjeuner على بعضها يعني breakfast. mon يعني my. à la française، فطور فرنساوي. je يعني I mange I eat des croissants يعني croissant. نفصصها. cr او اي تنطق وا، اس تنطق س، ان تي تنطق on. je mange des croissants et je bois يعني اشرب، bois او اي تنطق وا، والاس هنا مش هتتنطق. du thé بشرب شاي. puis ثم je vais au club بروح النادي. و je fais بعمل du vélo يعني عجلة، je fais du vélo. et du cheval، ونخلي بالنا الأكل والشرب والرياضة بيجي قبلها du ودو لا على حسب حاجة الماسكولين أو فيمينا، طبعا ده ايه بيتشرح بالتفصيل. vers 3 heures قبل الساعة، قرب الساعة 3 je déjeune يعني بتغدى، خلي بالنا البوتي ديجوني يعني الفطار، ديجون الغدا. je mange باكل دي légumes يعني خضار، ال اكسو تنطق ايه، légumes خضار. ايه du riz، زي ما قلت الاكل بيتحط قبله du riz. je rencontre يعني اقابل mes amis اصدقائي. je parle يعني بتكلم، او ممكن نقول je bavarde برغي. avec eux with them، avec سي هنا اتنطقت من الكاف avec eux. au soir بالليل on va au cinéma بنروح السينما. je rentre برجع chez moi عندي à minuit يعني نص الليل. طبعا دي طريقة شرح للمبتدئ، طبعا المحاضرات بيبقى فيها ديتاي تفاصيل اكتر من كده. طيب، نشوف بقى الطالب اللي له مستوى لحد ما متقدم، طيب بنشرح له ازاي؟ ثواني.
طلع لكم مثلا حاجة. هنا مثلا درس من ضمن الأسئلة اللي بتتسأل، لو ترافاي ا دوميسيل، الشغل من البيت. هنا طبعا الطالب المستوى متقدم يعني بيبقى مش محتاج النطق، محتاج المعاني، محتاج الكلام اللي بيحطه في الامتحان، محتاج يعرف التركات اللي يجيب فيها البي 2 سواء في التس اف او تو اف. هنا مثلا ده سؤال اسمه الشغل من البيت، انا عايزه اجيب البي 2 فيه، ما اقعدش اتكلم بطريقه جنرال، لا في فورمه في الامتحان. ايه هي الفورمه في الامتحان؟ ان انت تعرض الافكار الافونتاج والافكار الانكونفينيون، وبقول جميع الايماج. طيب travailler à domicile، الشغل من البيت، n'est pas possible، مش possible يعني pour tout le monde، مش مناسب لكل الناس. شغل من البيت مش كل الناس هيناسبها. cependant، ولكن il est indispensable، indispensable يعني ضروري، ودي كلمة مهمة جدا. pour certains، عشان بعض personnes، بعض الناس. il y a des gens، في ناس qui sont obligés يعني مجبرين de travailler chez eux، يشتغلوا عندهم comme la mère، الأمهات qui ont des bébés، الأمهات اللي عندها بيبي ou de petits enfants وأطفال. elles ne peuvent pas، ما تقدرش les laisser تسيبهم dans la crèche، الكريش اللي هي الحضانة اللي فاتحة على طول، ou les garderies الحضانة اللي فاتحة temps limité certain time، يعني مثلا من 8 ل 4 دي اسمها جاردية. كان مثلا الحضانة اللي فاتحة من 8 الصبح ل 8 بالليل اسمها كريش. car les places، عشان الأماكن sont rares يعني نادرة، ou hors de prix، السعر بتاعها over خارج عن العادي، ou la nourrice يعني البيبي سيتر à domicile est cher، البيبي سيتر في البيت برضو غالية. et l'entreprise، المشروع ne paye pas bien، ما بيدفعش كويس. également أيضا les handicapés، المعاقين qui n'aiment pas le contact avec la société، المعاقين ما بيحبوش الاحتكاك بالسوسايتي. ils n'ont pas l'attention، ما عندفيش النية، car ils auraient des problèmes، هيكون عندهم مشاكل. هنا aurait حطها في الكونديسيون بريزون عشان انا بتخيل. ou la communication sociale، الكوميونيكيشن الاجتماعي sera un obstacle au travail، عقبة للشغل، عشان المعاق كل الناس هتقعد تبص عليه، طبعا هو مش هيبقى حب كده. certains salariés، بعض الناس اللي بتشتغل qui ont leur travail dans certaines entreprises، في ناس بتشتغل عندها شغل أصلا في بعض المشاريع، et font d'autres travaux، بيعملوا شغل تاني à domicile من البيت pour d'autres compagnies، لشركات أخرى ou d'autres personnes أو أشخاص آخرين afin de toucher plus d'argent، عشان ياخدوا فلوس زيادة pour mieux vivre، عشان يعيشوا كويس. comme la traducteur، المترجم، le professeur mais aussi les journalistes. مثلا المترجم ممكن يكون شغال في شركة الصبح بيعمل مثلا بالليل شغل لشركات أخرى أو لناس تانيين، كذلك المدرس، كذلك ممكن الصحفيين. d'autre côté، من جانب آخر، il est indéniable، قلنا indéniable شيء لا يمكن إنكاره، que la personne a besoin de contact humain، الإنسان محتاج الكوميونيكيشن. on aime travailler au bureau pour discuter avec les collègues، بحب أشتغل عشان أعمل discussion مع الكوليج بتوعي. vivre la vie، أعيش حياتي. rencontrer de nouvelles personnes، أقابل أشخاص جداد. sortir avec des amis، أخرج مع أصدقائي. gagner de l'expérience، أكتسب خبرات. avoir des nouvelles de la société، أخد أخبار المجتمع. même si par ailleurs، ولكن من جهة أخرى، يعني أنا هنا جبت الأفونتاج بتاع الترافاي في الانتربريز نفسها، هجيب بقى الانكونفينيون. même si par ailleurs ده مقلي عشان أربط بين الأفونتاج والانكونفينيون. travailler à domicile réduit les dépenses، قلل النفقات. l'argent de transport، فلوس الترانسبورت المواصلات. de repas au restaurant، الفلوس بتاعة المطاعم اللي بقيت في المطاعم. également l'achat régulier de nouveaux vêtements، الشراء دايما الروتيني للهدوم. et de maquillage pour les femmes، مكياجات للستات. aussi le travail à domicile est moins coûteux pour l'entreprise elle-même car son propriétaire، عشان الأونر بتاع propriétaire يعني الأونر الملك، paye à la personne، للشخص qui travaille chez elle، الشخص اللي بيشتغل عنده، moins celui qui اللي هو travaille dans l'entreprise. يبقى أنا هنا جبت إيه؟ جبت deux images.
بتاعة الترافاي à domicile والترافاي d'entreprise بالافونتاج والانكونفينيون. En conclusion بختار بقى في النهاية travailler à domicile الشغل من البيت dépend du caractère بيعتمد على الكاركتر نفسه de la personne بتاع الشخص le cas de la personne handicapée زي الشخص المعاق la situation de la personne comme la mère يعني الشخص المعاق يحب يشتغل من البيت الأم تحب تشتغل من البيت مش هتسيب ولادها l'entreprise يعني مثلا propriétaire المالك qui a besoin de quelques aides يعني ممكن أن يكون اونر لشركة بس أنا عايزة بعض الحاجات يبقى مش شرط ان انا اجيب موظف واشغله لا ممكن حد مثلا بيفهم في التسويق الالكتروني يفهم في الترجمه يفهم في حاجه يعمل لي الشغل ويبعته لي et aussi du métier comme traduire quelque chose زي ما شرحت et donner des cours individuels mais selon moi في الاخر طبعا بقول رايي c'est indispensable يعني شيء ضروري لا غنى عنه de rencontrer de nouvelles personnes قابل اشخاص جداد pour partager les opinions عشان اشارك معهم في الاراء et gagner de l'expérience واكتسب الخبرات. دي طريقة الشرح للمستوى أول حاجة خدنا الديبيتون دي المستوى المعين وبعد كده في طبعا تابعوني على اليوتيوب بشرح حاجات للمستويات الفرنسية. ده الكتاب بتاعي اللي يحب يشتريه بيتصل بينا ابعت لنا واتس على الرقم اللي تحت الفيديو والكتاب بيتباع لجميع دول العالم والسعر بتاعه على حسب المستوى. وبرضه اللي يحب يجوين الكورس بتاعتنا اهلا وسهلا عندنا في مصر عندنا في القاهرة عندنا في اسكندرية وعندنا اونلاين برضو لجميع دول العالم. امتحان التس اف والتو اف امتحانات سهله مفيش اسهل منها بس عايز الطالب يبقى عارف التكنيك بس والمدرس اللي بيديه يبقى فاهم التكنيك وازاي يوصله للبيدو مش يديله كور فرنسي جنرال لا يديه طبعا فرنسي بس في المضمون ما يخرجش عن هدف التس اف والتو اف. ميرسي او ريفوار بروفيسور حنان عبد المنعم.